قبل أسبوع من حفلة خطوبة سلوى دعتني أمها لأخذ رأيي في تسريحة شعرها، وهذا هو اختصاصي. كانت سلوى مهمومة خوفا من أن يبدو شعرها باهتا وناشفا، ولكنني كنت مطمئنة، فقد اخترت صنفا من تشكيلة شامبو سانسيلك الجديد ببروتين البيض ليجعل شعرها يبدو ناعما مشرقا وجميلا. بعد أسبوع من حفلة الخطوبة، مهما كانت المناسبة أو نوع الشعر، شامبو سانسيلك الجديد سر الشعر الجميل.